السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ برحب بكم في لقاء جديد. ودلوقتي هتكلم معاكم عن MCQ خاص بالهارت ساوندز، من المواضيع المهمة جدا بتاخدها في مراحل كتيرة من دراستك، بتاخدها في المرحلة الأكاديمية كمعلومات أساسية، وفي بقى امتداد ليها. وإن شاء الله زي ما اتفقت معاكم في القناة هيبقى في عندنا فيديوهات كلينيكية إن شاء الله، بس بعد ما نكتمل أو ما تكتمل سلسلة الفيديوهات الأساسية. إن شاء الله بقى لنا كلام تاني في الهارت ساوندز ليتر أون، ولكن أنا بأكد لكل الشباب، شباب الاطباء او الناس اللي بتدرس في المجال الطبي، المحاضره النهارده فيها بعض الاساسيات المهمه قوي تفرق معاك جدا جدا جدا. بعد كده حطها في دماغك، ثبتها في دماغك. هارت ساوندز، طبعا احنا عارفين الهارت ساوندز هي عباره عن ميكانيكال ويفز ناتجه عن الفايبريشن اوف ذا كاردياك ستراكشرز ديورنج كاردياك سايكل. يعني القلب وهو شغال في حاجات بتخبط كده وتدي صوت، بتديك الهارت ساوندز اللي هم الاربعه S1 2 3 4. فيهم 2 بيتسمعوا بالسماعه طبيعي S1 وS2، وفيهم واحد ممكن يتسمع بصعوبة بالسماعة طبيعي اللي هو 3، وفي واحد مستحيل يتسمع بالسماعة في الحالة الطبيعية اللي هو الصوت الرابع. نشوف كده أسباب الهارت ساوندز إيه وخصائصها إيه في الأسئلة اللي قدامنا دي. بيقول لي إن الفيرست هارت ساوند اوكيرز ان. طبعا يا جماعة اللي قدامك دي مراحل الكاردياك سايكل، يعني أنت ما ينفعش تذاكر الهارت ساوند لما يكون أنت عندك فكرة عن الكاردياك سايكل. طيب بيقول لك في الايزومتريك كونتراكشن فيز، احنا عارفين يا جماعه افكركم بمراحل الكاردياك سايكل، بتبدا بالاتريال سيستول ثم الفنتريكولار سيستول بمراحله الثلاثه. ايزومتريك كونتراكشن فيز، ماكسيمم ايجكشن، ريديوسد ايجكشن، ثم مرحله انتقاليه بسيطه اسمها بروتو دايستوليك، وبعض المراجع ما بتكتبهاش وتضمها المرحله اللي قبلها. ثم الفنتريكولار دايستول بمراحله الثلاثه، ايزومتريك ريلاكسيشن، وبعد كده رابيد فيلينج فيز، وبعد كده ريديوسد او سلو فيلينج فيز. بيقول لك ان الفيرست هارت ساوند بيحصل في الايزومتريك كونتراكشن ولا الاتريال سيستول ولا الايزومتريك ريلاكسيشن ولا الماكسيمم فيلينج. هو المفروض ان الفيرست هارت ساوند اللي هو اطول اصوات القلب بيتم في الايزومتريك كونتراكشن والماكسيمم ايجكشن، بس معظمه في الايزومتريك كونتراكشن فيز. طبعا مش في الاتريال سيستول، لان في الاتريال سيستول الصوت الرابع، ولا في الايزومتريك ريلاكسيشن لان اللي في دي اللي هي بيبقى الصوت الثاني، ولا في الرابيد فيلينج، هو هنسموه ماكسيمم فيلينج او رابيد فيلينج لان ده بيبقى الصوت الثالث. يبقى اذا هو في الايزومتريك كونتراكشن فيز. The second heart sound is due to، بالسبب يا جماعه احنا عارفين ان اهم اسباب الهارت ساوند هو closure of valves، closure of EV بالنسبه للفيرست هارت ساوند، وكلوجر اوف سيميليونر بالنسبه للسكند هارت، وبالتالي السكند هارت ساوند is due to closure of سيميليونر valves. مهم جدا، مش للاي في، اي في ده فيرست، تمام، ولا اوبننج، هو مفيش اوبننج لاي فالف بيديك صوت. from causes of diastolic murmur، دي نقطه مهمه قوي. اسباب الدايستوليك ميرمر احنا عارفين يا جماعه في السايكل عندك S1 وعندك S2 وبعد كده S1 بتاع السايكل اللي بعدها وS2 وهكذا. المسافه ما بين S1 وS2 لو سمعت فيها حاجه ده السيستول يا جماعه، دي بتمثل السيستول. ما بين S2 وS1 بتاع السايكل اللي بعدها ده الدايستول، وكرر كده مدى الحياه. طيب الميرمر امتى؟ يعني الميرمر هو عباره عن abnormal heart sound in the form of noise، ضوضاء كده، حاجه، صوت، خربطه، صوت، يعني اصوات شكله نويز، يعني صوت غير طبيعي. عشان كده احنا دايما بننصح شباب الاطباء والناس اللي شغاله في المجال الطبي بشكل عام، هي انك الاول اسمع شخص طبيعي واسمع حلو وافهم، يعني اسمع كويس قوي القلب الطبيعي مره واثنين وعشرة ومية، علشان لما يجي لك واحد قلبه مش طبيعي تقول انه مش طبيعي. وانا مش عايز الا دي حتى في الاطباء. ليه؟ في دكتور قلب يا جماعه، يعني هو مش كل الدكاتره دكاتره قلب، يعني انت كدكتور اعرف لي بس ان هو ابنورمال. طيب بعد كده الابنورماليتي لازم دكتور كارديولوجي، حتى مش دكتور بطن يا جماعه، مش بطن عامه، لا كارديولوجي هيتخصص فيه. بس هو المطلوب بس انك تقول ان هو ابنورمال، عيب وما ينفعش ان يبقى ابنورمال وانت مش عارف انه ابنورمال، مش عارف تميز الطبيعي. احنا مش عايزينك حتى تعرف الابنورماليتي ايه، يعني احنا عايزينك تقول ان ده ابنورمال بس. فانت ملي ودانك بالنورمال تقدر بسهوله تلقط الابنورمال. شوف يا سيدي قاعده مهمه قوي خليها معاك على طول، ثبتها علشان في الكلينيكال برضو ما تتلخبط، هتفضل حياتك كتير في حياتك تتلخبط في الميرمرز دي واسبابها. قاعده صغيره هتسهل عليك حاجات كتيره. الميرمر يا جماعه بيكون سببه دي، او من ضمن اهم اسبابه، يعني لان له اسباب اخرى، دي الصمام اللي المفروض يكون مفتوح، او ارتجاع الصمام اللي المفروض يكون مقفول في وقت ما من الكاردياك سايكل. شوف انت مثلا في السيستول ولا في الدايستول،
في السيستول صمام ايه اللي المفروض يكون مفتوح؟ انا في السيستول بضخ، يبقى المفروض يكون مفتوح السيميليونر اورتيك بالمونري. طيب وايه المفروض يكون مقفول؟ اللي هو الاي في. طيب اسباب السيستوليك ميرمر هتبقى دي السيميليونر او ارتجاع الاي في. طب لو انا في الدايستول صمام ايه اللي المفروض يكون مفتوح؟ المفروض الاي في، واللي المفروض يكون مقفول السيميليونر. دي الصمام المفروض يكون مفتوح اللي هو ايه؟ الميتر والتراكاسبيد. او ارتجاع المفروض يكون مقفول اللي هو الاورتيك والبالم. قاعده ذهبيه حطها في دماغك هتفرق معاك كتير قوي في حياتك الكلينيكيه. شويه اساسيات كده عشان ايه ما تتلخبطش، لان احنا بناخد حاجات كتيره وبنتوه المهم في المش مهم. فبيقول لك فروم ذا كوزز اوف دايستوليك ميرمر. دايستول القاعده اللي قالها لنا الدكتور لاشين ايه؟ بيقول لك المفروض دي الصمام المفروض يكون ايه؟ مفتوح، وارتجاع المفروض يكون مفتوح. طب انا في الدايستول صمام ايه اللي المفروض يكون مفتوح؟ المفروض الميترال فالف، والمقفول السيميليونر. طيب هل ممكن يكون استينوزس في اورتيك فالف؟ المفروض ده ارتجاع، يبقى دي ما تنفعش. استينوزس البالمونري اهو زي الاورتيك. استينوزس للميترال فالف دي الصمام المفروض يكون مفتوح، هي دي بقى يا جماعه. دي طبعا صح. انترا فنتريكولار سيبتال ديفكت. الانترا فنتريكولار سيبتال ديفكت الميرمر بيبقى واضح في السيستول، لان فرق الضغط بيبقى عالي جدا. في الدايستول ما بتبقاش فروق كبيره ما يبانش الميرمر فيه. يبقى ده اجابه مهمه. فروم ذا كوزز اوف سيستوليك ميرمر. تطبيق تاني بقى. السيستوليك ميرمر المفروض الصمام يكون مفتوح مين؟ السيميليونر، فالضيق بتاعه يديك ميرمر. والمفروض يكون مقفول الاي في، فالارتجاع بتاعه يديك ميرمر. فبيقول لك يعني اسباب السيستوليك ميرمر استينوزس الميترال، لا ده يديك دايستوليك. ارتجاع الاورتيك، لا لو كان قال بس دي الاورتيك طيب قالها هنا استينوزس اوف اورتيك، دي تبقى دي صح. ارتجاع البالمونري ما احنا قلنا نفس الاورتيك والبالمونري نفس الكونديشن. بيتا انتدكتس بتديك كونتينوس ميرمر على طول ما بيبطلش. يبقى الاجابه الصح طبعا هي سي. When compared to the first heart sound, the second heart sound is characterized by. هات لي فرق، يعني فرق بيميز السكند عن الفيرست. بيقول لك ان السكند بيست هيرد في الميترال اريا، لا المفروض ان هو بيتسمع كويس في الاورتيك والبالمونري، واللي بيتسمع في الميترال والتراكاسبيد والفيرست هارت ساوند. هذا لونجر ديوريشن برضه غلط. اطول صوت في الاي سي جي هو الفيرست هارت ساوند، بعد السكند، بعد الثيرد، يعني هم الاربعه كده ماشيين بالترتيب، اطولهم الايه؟ الفرق. يبقى دي ما تنفعش ودي كمان ما تنفعش. هذا هاير بيتش. كل اصوات القلب لو بيتشد ما عدا السكند هو اللي بيبقى هاي بيتش، دي صح. less likely to split during inspiration. من اهم يا جماعه الكاركترز بتاعه السكند هارت ساوند ظاهره اسمها splitting of the second heart sound، تبقى واضحه جدا في الانسبيريشن. ف less likely لا ده هو more likely، يبقى دي برضو ما تنفعش. الاجابه الصح هي سي. which of the following is responsible for the first heart sound؟ ايه اللي بيعمل first heart sound؟ الاوبننج بتاع الميترال، مفيش اوبننج لاي فالف بيعمل صوت. الاتريال سيستول صح. اوبننج اوف سيميليونر احنا قلنا ما ينفعش اوبننج لاي حاجه. رابيد فيلينج لا ده بتاع الثيرد مش بتاع الفورس، يبقى الاجابه الصح هي بي. ذا سكند هارت ساوند كونسايد ويز بيبقى متزامن مع ايه في الكاردياك سايكل؟ معروف ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، وهو فيز واحد بس اللي هو ده. تمام؟ دي طبعا this is the best answer. The third heart sound coincide with لسه قايلينها رابيد فيل. انت بتبقى فينا بقى يا جماعه لازم انت كطالب شاطر ومذاكر بيبقى عندك معلومات جاهزه. يعني الطالب الشاطر ممكن يقرا راس السؤال قبل ما يبص على الاختيارات، وده مهم قوي في الاي سي جي، بس برضو دايما اتاكد. فانت بتقول الثيرد ساوند فيز، فانت بتدور على كلمه ايه؟ رابيد فيلينج فيز، بس برضو اقرا الحاجات الثانيه لان ربما بيكون في حاجه قريبه من الاجابه فانت اخدت الاقل دقه. فلا شوف اختيارك اللي في دماغك بس برضو اقرا كل حاجه. which of the following can't normally heard by this؟ يعني ايه من الاصوات دي ما ينفعش يتسمع بالسماعه في الحاله الطبيعيه؟ احنا عارفين الفيرست والسكند بيتسمعوا عادي خالص، الثيرد ممكن يتسمع في حالات نادره وصعبه، الفورس ما يتسمعش بالسماعه يا جماعه. دي يبقى ده الاجابه ما يتسمعش في الحاله العاديه في الشخص السليم. which of the following is not true about murmurs؟ عايز معلومه غلط عن الميرمر. بيقول لك ان السيستوليك ميرمر بتتسمع بين اس 1 واس 2. طبعا اس 1 واس 2 ده السيستول، والدايستوليك ميرمر بتقيس بين اس 2 واس 1 بتاع السايكل اللي بعدها، برضو ده صح لان دي فتره الدايستول. continuous murmur
are heard during the whole cardiac cycle برضو صح، بتسمع في كل السايكل. aortic stenosis يديك diastolic murmur ولا systolic؟ ها؟ aortic stenosis يديك systolic murmur مش diastolic. يبقى الجملة اللي not true هي دي. which of the following is not true about murmurs؟ برضو نفس الفكرة برضو، بيقول لك السيستوليك murmur بيسمع بين اس 1 واس 2 صح، والدايستوليك بين اس 2 واس 1 صح. الميترال ستينوزس يديك سيستوليك ميرمر لسه قايلها من شويه. الميترال ستينوزس يديك دايستوليك ميرمر. المعلومه دي هي دي بقى الاجابه يا جماعه بتاعت السؤال. الاورتيك ستينوزس يديك سيستوليك ميرمر، دي صح، دي معلومه صح، دي معلومه صح، دي معلومه صح، دي معلومه صح. يبقى الوحيده اللي هي نوت ترو هتبقى طبعا سي. وبشكركم والى لقاء جديد ان شاء الله.